عليك سيدي رئيس الجلسة المحترم، ما عساني أقول في آخر هذه المداخلة، وأنا إجابة السيد الوزير الفاضل أثلجت صدري. أنا قلت له أن الإجابة تأخرت لشهر رمضان لعلة يعلمها المولى عز وجل، وهي بأن يضاعف له الأجر بإذن الله تعالى. لا أجد إلا أن أقول أنه في هذه اللحظات أهل المنيعة معالي الوزير، أو كما أحب أن أسميك عمي علي لما لك من حظوة في قلوب كامل النواب، أن أهل المنيعة في هذه اللحظات يرفعون لك أكف الضراعة بين صلاة الظهر وصلاة العصر بأن يحفظك المولى عز وجل، وأن يسترك فوق الأرض وتحت الأرض، ويكون معك المولى عز وجل يوم العرض. هنيئا لك، هنيئا لنا بك وزيرا، وهنيئا لأهل المنيعة بهذه المطحنة. لا أجدني إلا أجد نفسي أقف وقفة إجلال وأحييك تحية باسم أهل المنيعة، تحية الصالحين. معالي الوزير بارك الله فيك، مبارك علينا هذه المطحنة. شكرا. خير عليكم، كي راكم دايرين؟ صحة فطوركم. بغيت نحكي لكم واحد الحكاية. قال لك الحيوانات اكرمكم الله كيما الحمار، كيما النغل، وكاين البغل. شوف، كاين الحمار وكاين النغل وكاين البغل وكاين الحصان، ثلاثة. هادو ثلاثة عندهم علاقة وطيدة، يعني في la génétique كاين تقارب بيناتهم، بحيث ان العود عنده اربع كرعين وعنده ودنيه. كاين اللي يجو قصار كيما هكاك، ايا وفيه les races، كاين الاصيل، كاين البربري، كاين تاع الانجليز، كاين ايا والحمار qualité وحده. الحمار كاع في العالم qualité وحده. والنغل والبغل، الله اعلم. البغل كي تكوبلا العود مع الحمار يجيبوا بغل، بصح كي تكوبلا الحمار مع العود يجيبوا نغل. النغل يجي شوية petite taille، بصح حتى هي ال version، même version هو والبغل ومعاهم الحمار، هما même version، تقدر تقول même version. مازال ما دارلهمش تحديث. ايا قال لك العود، شوف الحكمة وين العود. على بالك يعطوه الاكل، الاكل تاع العود معروف في الازمان الغابرة معروف، وجبة الحصان معروفه، ما تيسر من الشعير اي الزرع، يقول لك الزرع يفرع، ما تيسر من الشعير والحشيش ولا التبن اللي يقلعوه من الزرع والقمح وكاع الشغل، ياكل حاجة شابه. هذيك الوجبة تاعه يعطوها له باه يدير اعماله. بصح السر وين هو؟ كي ياكل هذا الصوالح هو عود شهم حصان، الخيل في نواصيها الخير الى يوم القيامه، قول المصطفى عليه الصلاة والسلام. داير كيما هاك وقاعد في les normes، قاعد عود تاع يدوز يستعملوا في المعارك، حتى ان عرضوا عليه باه يديروا له شريطات ويلبسوا كلهم من الخدمة تاع الذر، mais شغل ما قبلش. ايا بغاو يسيوه يردوه يحرث، هذه قالوا حاسبيني فرد ولا بغل ولا حمار، والو شغل ما عنده انافه. même كي عندك عود انت كيما تمد له الوجبة هذه وتحس باللي شهم، دائما تتهلا فيه، ولو انه خاطرش ما يديهاش فيك، بصح تعرف باللي شهم شهم، ما شهم. ايا الحمار، على بالك الحمار الوجبة تاعه معروفة. الحمار قاعد في الوسط تاعه يديروا له غير الشوك، ياكل الشوك، كاش ما ياكل الشوك ولا ينطلق هكا ياكل الحشيش، ولا كي يشوفوه يطلق الحشيش ولا روح الحصيده يردوه ويضربوه. ايا ومسمينا احنا نسموه المدغر ولا الكيدار، المدغر والكيدار. ايا كي نبغوا نخدموه قابضين له point faible، c'est ال point faible نديروا له دبره ندبروه. ايا كي يبغي يروف زعما خاطر هو حمار ما يبغيش خاطرش يخدم، ايا هذيك الدبره ندركو عليه، ايا يقعد يزيد في الخدمة. ايا في واحد مؤخرا بغينا نعطوه الماكلة تاع العود، كنا غادي نتهلاو فيه الماكلة تاع العود، الزرع يفرع وكاع، قعدنا نوكلو في الحمار هذا بيه بالبغل بالنغل في ثلاثة. قلنا حنايا نوكلوهم المادة اللي هي الشعير، ها قاعد ياكل في الشعير يا خويا، غير بمجرد قاعد يطلع يزيد يزيد، شهر شهرين ثلاثة الحمار تفرعن ولا يعض ولا يصك يا ولا يجلب، كان يزعبط ولا يجلب كليب هذا تمرد لنا هذا. هي قعدنا ندرسو فيه، قعدنا رايحين منا ندرسو فيه، يودي الحالة تاعه كي دايرة، بالك فيه les nerfs، بالك راه مريض. قالنا البيطاري ما فيه والو، كان هذا كان حمار، انتم واش بدكم توكلوه الزرع؟ كنا له بغيناه يريح، يا خلا دار والديكم كي توكلوه الزرع يتفرعن. الزرع قالنا مديور للخيل، اما هذا الاصناف ال version trois versions هذو البغل والنغل والحمار، قالنا كيدار كاين خلاط خويا تاع شوك اللي الاولى ما يعرفوش، قالنا الاولى ما يعرفوش، ولا قالنا كيف نتوما بغيتوا طلعوا حمار تردوه حيه كبيرة. خلوه في المستوى تاعه، عطوه الشوك. ايا درنا على النصيحة تاع البيطاري، قعدنا ندمروا له في الشوك، غير من ثم الشوك تحت تاع الزرع ما نمدوهلاش. ايا قاعد ينقص شويه، ومن بعد قرضها ولا حمار ولا يخدم ما يروفز ما والو. ايا اكتشفنا ان العلف ماهوش مليح له. ها هو مولف بالشوك، وخليه في الشوك، علاه تزيد تطلعه انت تعطيه الزرع وتعطيه تما؟ وليت livrer له la whey protéine و créatine، يعطيك الحس. ايام الحمار قضوا عليه قدام لي يكبر ويتفرعن وكاع، خاطش من بعد يولي محاصي، يولي عاضي، يولي زعبط، يولي جلب، يولي يعفس. انا بانت لي باللي الحيوان هذا صايله كيما هكاك، وارتأيت ان ابادلكم، يعني نتبادل معكم الراي فيما يخص الكيدار. الكيدار نقصوا له الزرع. الحمار اللي عندك في الزريبه نقص، ما ديرش الزرع كاع، خليه في الشوك هو والنغل والبغل، ثلاثه، خليهم في المستوى تاعهم، خاطر غير تطلع لهم المستوى يبداو بك انت. دمتم في رعاية الله وحفظه.